في فترة يأس اليونايتد وغيابهم عن بطولة الدوري الإنجليزي لسنين طويلة، أخيرا بينضم إريك كانتونا لليونايتد سنة 1992 وبيتأقلم بسرعة كبيرة جدا مع الفريق وبيساعد الفريق بأهدافه وأسيستاته بالفوز بلقب الدوري اللي غاب عن اليونايتد لمدة 26 سنة. ومش كده وبس، لا، بترجع اليونايتد تفوز بالدوري للمرة التانية على التوالي. لكن في 25 يناير سنة 1995 مانشستر يونايتد رايح يقابل كريستال بالاس في الجولة ال 22. اليونايتد هو حامل اللقب في آخر موسمين على التوالي، ولكن المرة دي اليونايتد كان في المركز الثاني بفارق نقطتين بس عن بلاك بيرن. في ماتش كريستال بالاس بقى اللي هو كان حاسم بنسبة كبيرة جدا للدوري، الشوط الأول بينتهي بالتعادل، ومدافع كريستال بالاس ريتشارد شو كان مستفز جدا لإريك كانتونا اللي كان رافض يسيبه في حاله طول الشوط. في بداية الشوط الثاني في الدقيقة 47 كرة عالية من بيتر شمايكل في اتجاه كانتونا وبينه وبين الانفراد ريتشارد شو، فبدون تفكير كانتونا يقوم ضارب ريتشارد شو. طبعا هو في الفيديو مش واضح ضربه ازاي لان الكواليتي كانت وحشة، لكن اللي كان واضح جدا هو الحكم وهو بيجري على كانتونا وبيطلع له الكارت الأحمر. وبعد ما كانتونا كان في طريقه للخروج من الملعب، ينزل مشجع من مشجعين كريستال بالاس من الصف ال11 من المدرجات لحد تحت علشان يقول لكانتونا to France you French mother، اللي هو ترجمته يعني تبا لك، ارجع لفرنسا يا فرنسي تبا لك. وفضل يكررها كتير، فكانتونا ما يسكتش ويقوم جاري عليه ويضربه ضربة الكونغ فو الشهيرة. ويخلص الماتش بتعادل 1-1 وتخسر اليونايتد الدوري بفارق نقطة واحدة بس عن بلاك بيرن. يعني لو كان كانتونا كان كمل الماتش ده اكيد فرصتهم في الفوز كانت هتكبر، وحتى لو ما كانوش كسبوا الماتش ده فاكيد كانتونا كان هيبقى عامل حاسم جدا في الماتشات اللي باقية في الدوري، وكانت اليونايتد قدرت تاخد الدوري للمرة الثالثة على التوالي. ولكن ما حصلش الكلام ده، والاعلام ما سكتش بعدها، الاعلام كبر الموضوع جدا، ولكن مانشستر يونايتد حاولت تلم الموضوع وقالت خلاص انا وقفت كانتونا لنهاية الموسم اللي هي فترة 4 شهور، لكن الاتحاد الانجليزي ما يكتفيش بيهم ويزودهم 4 شهور كمان، يعني فترة ايقاف كانتونا وصلت ل8 شهور. ومش بس كده، كمان اتمنع من المشاركة مع منتخب فرنسا في كاس العالم. بالمناسبة فرنسا اخذت كاس العالم، يعني كمان كانتونا اتحرم من اهم لقب اي لعيب كورة بيتمناه. والموضوع اتحول كمان لقضايا، وكانت حكم عليه باسبوعين في السجن، ولكن اتخفضت لغرامة مالية و120 ساعة خدمة اجتماعية. وفي فترة ايقاف كانتونا تظهر صورة لكانتونا وهو بيلعب ماتش ودي مع الشباب، وبسبب الصورة دي يتهدد بزيادة التوقف اكتر من 8 شهور، ولكن كانتونا ما سكتش وقتها وقال انا لو توقفت يوم زيادة تاني يوم بالظبط هيبقى ده يوم اعتزالي. هنا بيجي دور بقى أليكس فيرجسون لما قابل كانتونا في مطعم في باريس واتكلموا مع بعض. محدش يعرف ايه هو الكلام اللي اتقال بينهم، ولكن بيرجع كانتونا في اكتوبر سنة 1995 لمانشستر يونايتد، واول ماتش ليه بعد عودته كان ضد ليفربول، وبيسجل هدف وبيصنع هدف، بيشارك في الهدفين بتوع اليونايتد، والماتش بينتهي بتعادل 2-2 وترجع تفوز اليونايتد بالدوري تاني ومرتين برضو على التوالي. ولو كانت اليونايتد كسبت ماتش كريستال بالاس كان زمان اليونايتد خدت لقب الدوري الانجليزي ل5 سنين على التوالي، ودي حاجة ما حصلتش في تاريخ الدوري، والله اعلم هتتحقق في المستقبل ولا لا. وبعد موسم 96-97 يفاجئنا كانتونا باعتزاله وهو في سن 30 سنة وهو في قمة تألقه. وبعد اعتزاله كرة القدم ركز كانتونا في السينما الفرنسية ومثل في كذا فيلم، هسيب لكم اللينك في الديسكريبشن لكل أعماله السينمائية، ده غير طبعا الإعلانات التلفزيونية وأشهرها مع شركة نايكي اللي كانت في فترة تحضير كأس العالم سنة 2002. كمل كانتونا في كرة القدم، ولكن المرة دي كانت في كرة القدم للشواطئ في جنوب آسيا. وفي 2005 مشجعي مانشستر يونايتد كانوا عايزين يحتفلوا بمناسبة مرور 10 سنين على ركلة الكونغ فو الشهيرة اللي كانت في ماتش كريستال بالاس ضد ماتش كريستال بالاس برضو في الدوري، وكانوا متفقين انهم هيلبسوا اقنعة كانتونا، ولكن مدير كريستال بالاس وقتها حذرهم انه هيطرد اي شخص هيلبس القناع ده. ومن اشهر الكلام اللي اتقال عن كانتونا قال سير أليكس فيرجسون لو كان هناك لاعب واحد في العالم خلق من اجل اللعب في مانشستر يونايتد فهو إريك كانتونا.
تعدي السنين وتسأل كانتونا عن اكتر لحظة بيحبها في حياته ما بين اهم اهدافه واسيستاته ولقطاته، ولكن كانتونا يختار لحظة ضربه لمشجع كريستال بالاس ان هي دي احسن لحظة بالنسبة له في حياته الكروية.